تنت. اشدارو يرملف مويلة يلقبع عشدير خم نمدوه عم وهامك فيك لعنة مزويزيف لنينا واقف بعلوي فارو خميلة جويس وساج ملفيف ناك عملو كيف سرملف لأزعم كن بحر. اليوم فيلم يراجع تنت. شخصية رئيسية تحارب لإنقاذ العالم من ناس في المستقبل يريدون إنهاء الحاضر في عالم كله تجار أسلحة واستخبارات وجاسوسية، بإنتاج وارنر براذرز وإخراج كريستوفر نولان، وبطولة جون ديفيد واشنطن، روبرت باتنسون، وإليزابيث ديبيكي، وكينيث برانا في دور الفيلن. الفيلم صدر نهاية أغسطس 2020 بعد عدة تأخيرات بسبب الجائحة اللي نعيشها، بمدة عرض 2.5 ساعات، ومصنف R12، يعني لازم يكون عمرك أكثر من 12. في أحد يتابعنا عمره أقل من 12؟ anyway لازم تشوف الفيلم عشان تقدر تكمل معايا هذه المراجعة، لأني فيها حأشرح وأحرق وأراجع تنت، أو على الأقل ححاول. Let's go. All I have for you is a word. Tenet. It'll open the right doors. Some of the wrong ones too. حنبدأ زي كل مراجعة مع الثيمز والحبكة، خصوصا اللي ركز عليها أبو نولان وبداها عن أي شيء ثاني في الفيلم، ومن بعدها حنسير على الشخصيات والقيمة الإنتاجية والموسيقى إلى أن نصل لتقييم فيلم نهاية الفيديو. قصتنا بشكل عام بسيطة جدا. روسي شرير، من الأكسنت حقه باين أنه روسي شرير، هدفه تدمير العالم، معاه حاجة اسمها الخوارزمية، ياخذ أوامره من المستقبل. مين اللي قاعد يحاول يوقفه؟ شخصية الرئيسية اللي تتبع لمنظمة سرية اسمها تنت، برضو تاخذ أوامرها من المستقبل، وهدفها إنقاذ العالم من مخطط الروسي. كليشيه نعم، قصة متكررة طبعا، شوف أي فيلم جاسوسية أو أي أفلام لجيمس بوند وحتلاقي نفس القصة ويمكن أفضل منها، بس اللي يخلي تنت فيلم نولاني بامتياز هو المبدأ الفيزيائي الموجود، فكرة الانفيرجن أو عكس القصور الحراري للأشياء والأشخاص، مما يؤدي لعكس حركتها في الزمن. المبدأ جريء ومثير جدا ومبهر على المستوى البصري، لدرجة انه ابو نولان زي ما قلت لكم ضحى باشياء كثير عشانه. I need some idea of the threat we face. As I understand it, we're trying to prevent World War III. شخصيتنا الرئيسية اسمه البروتاغونست، بمعنى الشخصية الرئيسية، ما له اسم، يستعين بشخص اسمه نيل عشان يوصل لتاجر الأسلحة الروسي أندري سيتور، اللي يملك حاجة تسمى بالخوارزمية، معادلة مكونة من 9 قطع قادرة انها تخلي العالم كله انفيرتد، معكوس ماشي للخلف، مما سيؤدي لتدميره. وفعلا تبدأ الحبكة تتفكك معانا شيئا فشيئا، ونتعرف على الشخصيات أكثر، ونشوف كيف شخصيتنا الرئيسية تعلقت في زوجة أندري سيتور بشكل غير مبرر ويستغلها عشان يوصل له، وشفنا بعدها كيف بمساعدتها ومساعدة نيل وفريقه ينجحوا في مخططهم، ويقدروا انهم يعملوا كماشة زمنية يقضوا فيها على مخطط أندري سيتور ويحصلوا على الخوارزمية. عملية انتهت بموت نيل اللي عكس نفسه أكثر من مرة خلال العملية عشان يقدر ينقذ البروتاغونست، وكان يسافر بالزمن. وبعدين في نهاية الفيلم باعترافه عرفنا انه البروتاغونست هو من اسس منظمة تنت في المستقبل وخطط للي شفناه، وانه باختصار الفيلم كله هو كماشته الزمنية لإنقاذ الماضي. Inversion. Aim it and pull the trigger. You're not shooting the bullet, you're catching it. بعد الشرح البسيط لازم نعترف انه الفكرة جريئة جدا ومثيرة، والحبكة غامضة كعادة نولان في افلامه، ما يقول لك كل شيء في البداية لكنه يحترمك ويقول لك في النهاية، ويعطيك تويستات واحد ورا الثاني ويخليك تخرج ساتيسفايد، مرضي، وهذا كله حصل. لكن لما تيجي
المواضيع والشخصيات لازم نعترف انه في ضعف. الشخصيات موجودة عشان الحبكة وليس العكس. نولان اهتم وركز كثير كيف يبهرني بالتويستات ويبهرني بصريا، وتناسى تماما انه يخليني احب الشخصيات او حتى اتعاطف معاها، او حتى انه يقدم مواضيع انسانية او فلسفية تخليني اتفكر زي ما عمل في ذا دارك نايت او انترستيلر. الشخصية الوحيدة اللي المفروض اني احزن عليها واشجعها واتعاطف معاها في الفيلم ما قدرت، بسبب اني حسيتها مغصوبة وعلاقتها مع الشخصية الرئيسية ما غير مبرر لها، رغم اداء إليزابيث ديبيكيل جيد. وهذا ياخذني للاداءات بشكل عام. جون ديفيد واشنطن احبه، اداؤه متزن وعنده حضور رائع. روبرت باتنسون نفس الشيء، كاريزما واداء خرافيين. كينيث برانا فيلن شرير جيد رغم انه اتك على الاكسنت زيادة شوية. بس بشكل عام اركاتهم وحواراتهم اللي كتبها نولان لهم ما كانت بهذه القوة، وخلتهم بس كذا مبهرين امام عيني بس ما وصلوا لقلبي ابدا. How would you like to die? Old. You chose the wrong profession. نجي للقدرة الإنتاجية المخيفة يا صديقي. ب$205 مليون نولان مارس جنونه الإنتاجي المعهود. طيارات اشتراها وفجرها، بواخر، كتائب عسكرية وأسلحة بمختلف أنواعها، في منها اللي ماشي للأمام في الزمن زينا طبيعي، وفي منها الانفيرتد ماشي للخلف. في مشهد تتقاتل فيه الشخصية الرئيسية مع نسخة معكوسة منها، يعني واحد قاعد يقاتل ما حقدر أشرحها بكلمات، لكن المشهد بديع جدا. كيف المشهد الأخير اللي نزلت فيه الكتيبتين الحمراء والزرقاء وفي منهم في نفس الفريم تلاقي مجموعات كبيرة من الناس قاعد تمشي للأمام وآخرين انفيرتد يمشوا للخلف. أنا هنا صرت أحط يدي على راسي، كيف قدرت تصور كل هذا بهذه الدقة والإبداع؟ الستانتس بشكل عام كلها رهيبة، سواء كانت من البشر أو اللي عملوها بالسيارات في الكماشات الزمنية. والبديع إنه معظمها مؤثرات عملية تمت فعلا أمام الكاميرا. نولان معروف بتحاشي لاستعمال الCGI والمؤثرات البصرية، مما يعطي أصالة ومصداقية لصورته. Well, that's here. Hasn't happened yet. ونيجي للموسيقى يا صديقي، اللي مجرد ما خرجت من السينما لو أي أحد سألني كنت حقول له طبعا هانز زيمر كالعادة، ما في شيء. طب في النهاية اكتشفت إنه هانز زيمر أصلا ما عمل الموسيقى لذا الفيلم، وإنه مشغول يسوي موسيقى لفيلم دون لدوني فيلانوف اللي حيجينا في نوفمبر، وإنه مؤلف الموسيقى لتنت هو الرائع لودويغ جارنسون، اللي أطربني في كل ساوند تراك. في كل مشهد أنا كنت مستمتع حقيقي. الموسيقى في تنت كانت لا تضاهى، وحتلاحظوا في بعض المشاهد إنه صوت الموسيقى ممكن يكون عالي وداخل على الحوارات، بس لو تلاحظ او انت متابع لافلام نولان السابقة حتلاحظ انه بيسوي نفس الشيء في اكثر من فيلم. بشكل عام ما ضرني كثير، ما كان عائق، بالعكس استمتعت. وفي افلام كثير ناجحة ورهيبة فيها نفس طريقة الساوند ميكس ما بين الموسيقى والحوار. عندك شمس المعارف مثلا. يا دين شمس المعارف، ايش لو دخل سمحت. شمس المعارف؟ لو سمحت انا اروج لشمس المعارف، لا تقعد لي، خليني You want to crash a plane, but not from the air. No, it's so dramatic. Well, how big a plane? That part is a little dramatic. ختاما يا أصدقاء، إحنا للتو راجعنا فيلم جريمة وجاسوسية ممتاز بفكرة رئيسية ومبدأ جريء جدا ومعقد بعض الشيء، في قصة تقليدية بشخصيات عادية وجدت لأجل الحبكة. بصريا صاعق جدا وموسيقيا مبهر. وتقييم فيلمر لكريستوفر نولان تينت هو 8/10. على فكرة في فان ثيوري مثيرة جدا تقول بأنه شخصية نيل يصير نفسه ماكس ابن كاثرين وأندري سيتور، لكنه في المستقبل كبر ورجع ثاني. هل تعتقدها صحيحة؟ ابحث عنها أكثر، قل لي إيش تلاقي تحت في التعليقات، وقل لي أيضا تحليلك وتقييمك للفيلم تحت في التعليقات. وإذا يهمك تسمع أكثر عن كريستوفر نولان مخرج هذا الفيلم، فجمجمته كانت أول جمجمة نفتحها في قناة فيلمر. حترك لك رابط هذاك الفيديو في خانة الوصف. وعنادا في إياد ما حقول لك تسوي سبسكرايب ولا لايك ولا تشير الفيديو ولا تكون في نوختلو. خلي العناد ينفع. سبسكرايب لايك وشير، ودائما نكون في المر. لا يفنا نانعو في صولتنا.
سبسب. هي خلي العناد ينفعك. سبسكرايب لايك وشير ودائما كون فيلمر.